هذه عند الضروره. عندنا تقنيين في الجامعه اللي ممكن يديروا لنا واحد الفيش ويديروا لنا واحد التكلفه هنايا باش نعرفوا ديك التكلفه. الجامعه تبارك الله فيها اوبون باش يديروا لنا واحد التكلفه بشحال غيتبقى بهذا الشيء التهيئه الخارجيه وهذه، لقاش هذا كيضر الالتزام ديال الجماعه. كنعاودوا نرجعوا ديال هنايا عاوتاني في الماده الرابعه التكلفه الماليه للمشروع. هذه غير اوليه، تقديرات اوليه، راه كاين لا تحويلها الى ميزانيه المجلس الاقليمي في اطار مشروع اعاده بناء مجمع الصناعه التقليديه. المساهمه ديال المجلس الاقليمي هي كاينه هنا في الطابلو، ما كايناش هنا. ثلاثه النقاط. المجلس الجماعي المساهمه ديالو كاينه في الطابلو، ما كايناش هنا. هذا كان التزام ديال الجماعه. ثم هنايا التزام اساسي ديال الجماعه هو تسويه الوضعيه العقاريه للبقعه الارضيه ووضع الاشاره المشروع. خص اجراءات مواكبه لذلك ومن الاجراءات الاساسيه في هذه التسويه، لان الالتزام الاساسي اللي عندنا في الاتفاقيات هو وضع الاشاره ديال الوعاء العقاري ويكون مسوي، والتسويه ديالو راه كتكلف وخصها تدار في الميزانيه. هادو هما الاجراءات المواكبه اللي كنطلب منهم وكنوضعوهم في الميزانيه اللي حنا غادي ندرسوا في الجلسه الثانيه ديال هذا المشروع الميزاني. تحدث لنا على العرعار، تفاجئنا كاملين بان العرعار اللي كيتسمع في الكوميسات كيتباع في السوق بالنسبه ديال الفلوس. عقلتو دونك ربما من هنا شنو غادي نديرو حنا؟ هذه تنزيل واحد العقد معنوي ما بيننا كمؤسسه في اللقاء الاول والسيد العالي. دونك حنا ما علينا الا نتمنوا هذا اليونسكو ودار التربيه ما غاديش لها حتى حاجه. هذيك ما غتغيروا ديال فيها هذا راه يكون مركب هذا من جهه اليونسكو مسويه الوضعيه مع الدومين البلاد. لا لا ما كان معنا الدومين. لا خلينا له حنا بينا ولا تنفرض الفلوس اللي نخلصوا، الا ما كانش غنديروا ديك الرئيس الصيغه الاخرى ديال البلاد. لا ديك مول الدومين كنتي اخر اللي كتزيد راه مول الدومين والتحليل هو شيء كيقول لك ما يفوق 20 ماشي ديالكم ديال الاملاك ما عندكمش الصيغه كديرها فهمتي. اما تكري كما قلت لا غير كنقول الا تنفرض شوف انا باش البارح في الليل توصلت ديك الدوريه ديال وزير الداخليه حول هادشي ديال الميزانيه دايره على التسويه، كيهضروا على التسويه، ولكن حنايا كجماعه راه عندنا ثلاثه ديال الصيغ، اما الاكتراث اما الاكتراث وضع الاشاره فاش كيكون شي الاخوان دايرين دوره بوحدكم تما حنا انتم عقلنا ما كتكملوا نقولوا ان شاء الله. هذه الاشكالات كلها اللي تطرحت كلها ممكن نلقاو لها الحل. اللي ما لقاولوش الحل هي اننا نضيعوا هذه الفرصه هذه باش واحد المشروع ما دارش في الرماني والسيد العام باش يحيدوا الرماني باش يعطيه الخميسات، باش هذه هي المقاربه. بما ان شروط النجاح غير متوفره على مستوى الرماني فدار المشروع على قد الشروط المتوفره، في حين انه هذاك البيدجي تم ما نقولش الاقتسام ولكن نسبه كبيره هي جات للمدينه ديال الخميسات والدار البديل. وهذا من المقترحات اللي السيد العام ملي كان منتشر في اطار هذيك الجلسات والمشاورات والتشخيص اللي قام به في بدايه الاشتغال ديالو على راس هذا الاقليم هذا، والجلوس ديالو مع الساده النواب البرلمانيين فردا كانت من المقترحات اللي قدمت فيه التصور للسيد العام، وقلت بانه بغينا هذاك البرلمان اللي دخل لمدينه الخميسات يتنفس تيفينا، يتنفس الامازيغيه، يتنفس اللمسات ديال الجذور ديال هذا الاقليم هذا. ملي تجي داخل وانت كتشوف بانه عندك دار الزربيه وتجي دير واحد السطاتيو وتحطو تما ديرو عباره على واحد الحلبل وترصع فيه تيفيناغ وترصع فيه مجموعه من ناحيه مبدئيه في المهام الوظيفيه ديال الاتفاقيه جزء منه هضرات فيه الاستاذ بوجا. هو تاريخيا كنا كنناقشوا كيفيه نستردوا روح الهويه المنطقه. واحد، جوج، رد الاعتبار لواحد المنتوج محلي اللي كان كيضيع ياك. ثلاثه، باش نأشيريو هاد المهمتين راه الا لحناه جهد لغابه المربو غنكونوا زقلناه في النظري. المدينه تفتقد لواحد المركز تقليدي ديالها. كاين دابا الحديث على اعاده ترتيب المشهد داخل زنقه مولاي اسماعيل وراه يعطي واحد الجماليه. انا اقترح اذا كان شي مكان باش نضمنوا التمكين الاقتصادي
والاكسيسيبيليتي ديال المواطنين في اقل وقت لهذاك المرفق. وعندنا ليه خيال تكون فيه كافي ديال الصناعه التقليديه، تكون فيه شي حاجه. انا اقترح باش يكون منتج وينجز هذه المهام الوظيفيه اللي قالت الاستاذه بوجه. اقترح مكانين، غير ما واحد البقعه في حسان ما عرفت من تابعه اذا باغي باركينغ وخاويه. في كانت البكازه القديمه ديال السيمينيني اللي باقا خاويه الان، راه تيكون فيها داع الجائلين وتحيدهم تما حسان. السلطه فيها دير نتوما الاخر السويقه، ما عندها حتى شي معنى. بما كاين داك الشاطو باش نديرو التثمين حتى ديال ديك الاخر العلامه، انا اقترح تكون في الشاطو. مولاي اسماعيل هو الشاطو، راه ما كاينش. ما يلاحق دابا فين مشاو دوك الناس اللي راه هذوك اللي دايرين بحي السلام وهذه اللي كنا كنقولوا نفتحوا نمشيو مولاي اسماعيل ولا كاع مولاي عبد الله كاع في الميريه، راه ما بقاوش الناس كاع مشاو ليه، ولا اللي بغى يدير كيمشي كيتنقل. يؤسفني السيد الرئيس أن أضع بين أيديكم إخبارا بالتنفيذ غير مسبوق لخدمة التدبير المفوض لقطاع النظافة بالمدينة، بعد أن تم تسجيل تراجعا كبيرا في جميع تدخلات الشركة، سواء عملية الكنس وجمع النفايات وحتى الخدمات الاجتماعية، حيث تشهد معظم شوارع وأحياء المدينة انتشارا واضحا للنفايات وتكديسها بجانب الحاويات. كما تمت ملاحظة مرور شاحنة مهترئة بشوارع وأحياء المدينة، وهي الوضعية التي تثير قلق الساكنة، وحيث نسجل انتشار النقاط السوداء، رمي النفايات في كل مكان، وهذا راجع إلى غياب العدد الكافي من الحاويات، التقصير في خدمة غسل الحاويات وأماكنها، عدم الالتزام بالجدول الزمنية الخاصة بكنس الشوارع والأزقة وفق الاتفاق، غياب الكنس الميكانيكي، عدم إزالة الأعشاب الموجودة داخل المدينة وعلى جنبات الشوارع، تآكل، وهذه كتسطر تآكل الأسطول